اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شلون صحتكم متابعيني؟ اليوم راح اسوي لكم البيض بطحين الشوفان. هاي عد بيضتين، هذا طحين الشوفان طاحنته انا، الشوفان عندي طاحنته. خاشوقتين طحين خليت على البيضتين، كل بيضة خاشوقة طحين، خاشوقتين. وجبة صحية ومغذية، شوفان بألياف والبيض بروتين. والله للرجيم وللسكر، هذا اللي يريد يسوي الرجيم والله ما يجوع للظهر ما يجوع. هاي راح اخلي خاشوقتين روبة، هاي روبة مال هوش عندي، راح اخلي خاشوقتين على البيض والشوفان، خاشوقتين بيضتين وخاشوقتين روبة وخاشوقتين طحين الشوفان. هسه اتركهن كل الزين، ورشة ملح، اخلي رشة ملح خفيفة. هاي رشة ملح خفيفة خليت. هسه متابعين اطرقهن. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، واجعلنا من أنصاره ومن أوليائه ومن المستشهدين بين يديه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا سميع يا كريم، يا الله يا بديع يا وهاب يا غفار، يا الله يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي طرقتهن كل الزين. وهاي عندي زيت الزيتون راح اخليه بالطاوة، قطرتين زيت زيتون اخليه، شوفوا اقل الخاشوق، امسحها مسح. هاي يكون عندكم طاوة ما تلزق، يعني ما يلزق بها البيض. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا متابعينا بهالشكل هذا يصير عندنا، شوفوا. هسه نصبه بالطاوة، خلي الطاوة حمت، مو تحمى كلش، بس تخلونها يعني شوي. اللهم صل على محمد وآل محمد. والله هاي شوف انا اجيب انا حب واطحنه، اطحنه بالبيت بسرعة يستوي. والله صار يعني خبزة صارت تغمسون بيها، أي شيء تغمسون بيها، كل شيء يعني خبزة نفس الخبزة. شوفوا شلون كسبت من جوا، تخبل صارت. هسه اقلبها على الوجه الثاني، قلبت على الوجه الثاني ويا الجبن مال العرب، جبن عرب وليمون خليت وياها، يعني وجبة غذائية كاملة، ليمون طماطة وجبن عرب وفلفل بارد. شو متابعين، إذا عجبكم لا تنسون ال like والاشتراك. هاي متابعيني ويا الليمون ويا الجبن القصايب. يلا إذا عجبكم لا تنسون ال like والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله.